الشباب سلام طب اللقاء ومقام. مخيم الشباب الدعوي في الخضراء كما تحب يقدم. بسم الله على بركة الله. نبدأ معكم مسابقتنا الخفيفة اللطيفة الطريفة لأولياء الأمور، نشكر لهم سعة صدرهم. المسابقة تقول: كان ويا ما كان في سالف العصر والأوان، كان هناك شخص اسمه أحمد يسير في غابة، وبينما الرياح تهفهف عليه وذلك النسيم العليل وتلك العصافير التي تغرد، سمع صوتا خلفه فالتفت خلفه فوجد خلفه أسد. نعم نعم. كمل. خاف من الأسد. خاف من الأسد فظل هاربا من الأسد، لكن الأسد ذهب. لكن الأسد قدم عليه. قدم عليه فأخرجها فأكلها. من اللي أكل الثاني؟ الأسد. أكل مين؟ أكل اللي قدامه. أكل أحمد، وإذا بأحمد يقفز فزعا من ذلك الحلم المزعج، فقال: ما هذه الكوابيس المزعجة؟ فتعوذ من الشيطان ثلاثة، ذهب إلى الثلاجة يريد أن يشرب ماء، فتح الثلاجة فوجد في الثلاجة شيئا عجيبا، فوجد في الثلاجة بيبسي ساخن فشربه وقال الحمد لله. بيبسي ساخن في الثلاجة، الثلاجة خربانة. أها. وداها المصلح، لا بالفصحى، فذهب بها فذهب بها إلى المهندس. نعم. ليصلحها ويبرد البيبسي. ويبرد البيبسي، ولكن المهندس قال له: كم أنت غبي يا هذا، البيبسي بارد، اذهب إلى أبو علي ليكمل السالفة. لا كمل أنت، جزاك الله خير. كيف حالك أيها العيد؟ فقال له: أنت كيف هذا البيبسي بارد؟ نعم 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 نعم. فقال أحمد: لكن ذلك المشروب عندما أخذته من الثلاجة تحول البيبسي إلى ميراندا. فقال الميراندا: كنت تدعوني بالبيبسي وأنا ميراندا. ويحك ألا تفرق. من اللي قال؟ الميراندا. الميراندا تتكلم يعني. نعم. أيوة. في عصر. أيوة. فقال: تدعوني بالبيبسي وأنا الميراندا. فأغلق أحمد الثلاجة فذهب إلى سريره يريد أن ينام، فسمع صوتا تحت السرير، وجد تحت السرير المقدم. من هو المقدم؟ أنت. أنا تحت السرير قطو أنا في وقت القصة كنت. في القصة نعم. فوجد المقدم تحت السرير. نعم. ماذا يفعل؟ ماذا ينجيه؟ ماذا إيش؟ ينجيه. ماذا ينجيه؟ ماذا يفعل تحت السرير المقدم؟ والله مهندس. مقطوعة هذه لقطة، اقطعوها القصة هذه. شو يسوي تحت السرير؟ فذهب أحمد ووجد المقدم، وإذا بأحمد يصرخ قائلا: أريد بيبسي. فشربه من تحت السرير. المقدم تحت السرير شرب البيبسي. من هو اللي شرب البيبسي؟ المقدم. أيوة. وأحمد يريد بيبسي. فعندما ذهب خارج المنزل وإذا به يرى تلك الحفرة التي في وسطها بيبسي. فقال: هل أساعدك يا بيبسي؟
فقال لا، لقد طلبت حليب السعودية. وفجأة قفز عليه، فطلع له فقفز عليه فخرج له بيبسي العائلة. قال أين ابني؟ ابنه من؟ البيبسي الصغير اللي في الحفرة. في الحفرة، نعم. اها. لا أوريك نجوم القائلة. لا أوريك ايش؟ نجوم القائلة. نجوم القائلة بوريه اياه. إيه. فذهب إلى الحفرة الأخرى، فذهب به إلى الحفرة الأخرى التي رأى توأمه ميراندا. أعزائي الحضور، أعزائي الجمهور، كنتم معنا في قصة ولا في الخيال؟ قصة ما أدري وش دخل بيبسي على ميراندا، على مقدم، على سوالف الله أعلم فيها. للخير قد نصبت لكم من القلوب خيام، للخير قد نصبت لكم